السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ ياك على خير؟ نتمنى ان الاحوال ديالكم تكون طيبة، ونتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وبداية سنة موفقة ان شاء الله لوليداتنا. نتمنى انها تكون سنة موفقة لهم كاملين من الصغير حتى الكبير، نتمنى انها تكون سنة موفقة ان شاء الله. المهم بالنسبة ليا البنات، المهم اول حاجة بعدا غتقولوا لي دنيا دائما كتصوري من نفس المكان، واش عندك غير ديك البلاصة؟ انا هاد البلاصة البنات هي اللي كتعجبني وهي اللي فيها الاضاءة مزيان باش نبان لكم نيشان. donc هذه هي البلاصة اللي كتعجبني في الدار عندي، وكما سبق لي قلت لكم فيها الاضاءة زوينة، داكشي علاش. المهم بنات اليوم جيت نهضر لكم. المهم قبل جاوني des commentaires بزاف بزاف، surtout سبحان الله، surtout فاش شاركت معكم المرض ديالي و l'opération كيفاش دازت والمعاناة وداكشي، بداو كيجوني des commentaires بزاف. وكنت ذكرت في الفيديو اللي حطيت مؤخرا انني كنت كنعاني من فقر الدم، وكان عندي فقر الدم الحاد. فجاوني des commentaires كيسولوني دنيا شنو الدواء اللي كتشربي، شنو الحاجة اللي كديري على ود فقر الدم. البنات انا راه ما خليت ما شربت، باش ما نكذبوش، ما خليت ما شربت من الدواء الطبيعي، يعني دواء العرب كما كنقولوا حنايا، الدواء ديال ال pharmacien ما خليت ما درت، لدرجة انه بعض الدويات كنت كنشربهم، يعني هما كيعالجوا فقر الدم، انا كنت كنشربهم كتشدني السخفه. ما عرفتش علاش، لدرجة ان ملي قلت للطبيب قال لي ما يمكنش، قلت لي انا هكا ما وافقونيش شي دويات، ما وافقونيش. البنات انا كندوي على الحالة ديالي انا، يعني انا كيفاش الدواء تعامل مع صحتي انا، يعني ما تاخذوهاش على العموم. donc بالنسبة لي انا ما خليت ما درت، يعني كانت ماما مسكينه كدير لي الفوه، درت هذيك الوصفة ديال الشريحة والحليب كل صباح كنت كنشربها، درت المهم الباربه، كنت كناكل زعما شي حوايج بحال هكا، les épinards، والو. مهم كان عندي فقر الدم، زعما اللي عنده هاد فقر الدم زعما لا اله الا الله محمد رسول الله، والله القسم زعما الله يحسن عوانة والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. donc بالنسبة لي انا كما سبق لي قلت لكم، يعني كنت كندير الدويات هكا ديال العرب والو، surtout هذاك الحليب والشريحه كنت كنشربهم بزاف بزاف بزاف، وما قداو ليا والو، ما كنت شوية اي شوية زعما، ماشي ما نقولش ما قداوش ليا بمرة، بالحق غير شوية، يعني ماشي داكشي اللي بغينا حنايا. ف كنت كناخذ كذلك الدواء ديال ال pharmacien. المهم بالنسبة للدواء اللي كنت كناخذ اول حاجة بعدا هذا Cardiféron B9. هذا البنات سبحان الله انا كندوي على راسي انا، هذا راه كنت كنشربو كنسخف. الناس كيشربوا la plupart زعما ديال الناس كيشربوا هذا كيوافقهم، يعني منها نيت واحد بنت عمتي قالت لي وافقني، انا سبحان الله كنشربو راه ما كنوضش البنات النهار كامل. شكون بحالي اللي بحالي تهبط les commentaires وتكتبها، واش زعما كاينين الناس بحالي ولا غير انا بوحدي اللي كنحس هذا الاحساس؟ والله البنات والله القسم الا كنت كنشربو، عرفتي غير كنشربو même pas واحد ربع ساعة صافي خاصني نبقى غير ناعسه ومتكيه وما عنديش الخاطر ومرخيه، وكنقول لهم راه كيسخفني، كيبداو يضحكوا عليا عائلتي، كيقولوا لي واش انت مسطيه، كنقول لهم والله القسم الا كيسخفني كنسخف. عرفتي شنو هي كنسخف؟ بحال شي قبل ما نشربو كنكون بعدا شوية كنتحرك، كنشربو راه عاد ما كنزيد نكمل. وقلتها للطبيب ديالي راه ماشي ما قلتهاش ليه، قلت لي بدلوا لي شنو، هو يقول لي راه ما يمكنش، قلت لي انا بعدا كنشربو راه ما وافقنيش الدات ديالي، انا كنشربو راه كنسخف. المهم البنات اللي كتشرب هاد الدواء وكتسخف تكتبها ليا في les commentaires، نشوف واش كاينين بنات بحالي ولا غير انا بوحدي اللي كنحس هاد الاحساس، ما عرفتش. المهم اللي نفس الحالة ديالي تكتبها ليا في les commentaires. المهم ما علينا، بالنسبة لهاد الدواء هذا كما سبق ليا وقلت لكم هو راه ديال فقر الدم، ديال الحديد، يعني كيدير الحديد، ولكن انا كنت كنشربو ما عرفتش كنت كنشربو كنسخف. المهم فاش مشيت عند الطبيب وقلت ليه داكشي، بدلوا ليا بدواء واحد اخر اللي هو Ferriplex. هذا المهم غيبان لكم مقلوب Ferriplex هذا. هنا نتوما البنات انا راه شاربه باكية هاد الدواء، نوريكم كيفاش داير. ها هو على هاد الشكل هذا، كتحليها هكا وكتشربيها، يعني ما كتخلط لا مع ما لا والو، غير كتحليها وكتشربيها. حتى هذا البنات. شربت فيه حتى عييت. شوية واحد الفرق ديال شوية هذا، شربت فيه بزاف هذا، لدرجة انه ما عرفت شحال من باكية شربت فيه، لدرجة ان الباكيه الاخرى كان جابها ليا من الدار، ها هي ما شربتهاش مازال. صافي مني درت تحليله لقيت راسي زعما ما كاينش شي فرق، ما شربتهاش. ها هي شوفوا البنات راه باقا عامرة، ها هي راه باقا جديدة، باقا عامرة. والو ما عييت البنات والله، بقيت زعما كنشرب الدوايات وداكشي والو، ما كاين حتى شي فرق، ما كاينش حتى شي تحسن، ما كاين والو. ديما كنبان صفراء وعينيا بيضين وكان والسخفه. المهم معاناة، راه الناس اللي كيعانيو من فقر الدم راه غيحسوا بيا، يعني راه ما كيكونش عندك الجهد بمرة. شتي راه واخا البنات كناكلوا كلشي، ولكن راه ما كيكونش عندك الجهد بمرة بسبب النقص ديال الحديد. المهم بالنسبة كما سبق لي قلت لكم، هذا كان كيسخفني، هذا ما وافقنيش بمرة، ما وافقنيش، ماشي ما وافقنيش، ما دار ليا حتى شي نتيجة، ولكن كندوي على راسي. يعني كاين البنات اللي تقدر تشرب هاد فيربليكس وتعالج، فهمتوا البنات؟ انا كنهضر على راسي، على يعني ذاتي انا، باش ما تقولوش البنات لا حتى انا ما ناخذوش. شوفوا الطبيب ديالكم اش غيعطيكم، فهمتوا كيفاش؟ المهم كندوي على راسي انا هذا ما دار ليا حتى حاجة، هذا كان كيسخفني، ولكن بقيت لقيت الدواء اللي وافقني. انا نجيب لكم البنات. المهم بالنسبة ليا عاوتاني نعاود، بالنسبة ليا انا الدواء اللي وافقني وجاني مزيان. المهم بالنسبة لهذا البنات حتى هو اللي كتشربوا فيربليكس وما دار لها حتى حاجة، تهبط les commentaires وتشارك معنا التجربة ديالها، وتشارك معنا يعني واش وافقها ولا ما وافقاش، باش هكا يكونوا les commentaires كثار والناس يعرفوا، ماشي يقولوا دنيا قالت لنا لا هذا ما كيوافقهاش donc راه ما كيوافقش. لا راه كاين الناس اللي غيوافقهم. و كما سبق لي قلت لكم البنات هبطوا les commentaires كتبوا، حيت كاين البنات اللي غيوافقهم هاد الدواء اولا هاد الدواء، كتبوا لنا في les commentaires باش الناس هما يعرفوا. اما بالنسبة لي انا الدواء اللي وافقني، باش ما نكذبش، الدواء اللي وافقني وارتحيت ليه، ما دار ليا سخفه الحمد لله، في مده معينة الحمد لله تقاد ليا فقر الدم. رغم انه شوف بالنسبة لي انا كتجربة شخصية، راه فقر الدم ما كيتقادش بمرة، راه ضروري كيبقى يطلع ويهبط يطلع، راكم نتوما عارفين حنا العيالات مع الدورة الشهرية وداكشي راه ضروري يعني كيبقى يطلع ويهبط، surtout اللي كتعاني déjà من فقر الدم. donc انا كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، انا راه باقا كنشرب الدواء ديال فقر الدم، يعني من وراء العملية انا الحمد لله دابا راه تقريبا قربت نكمل عام باش درت العملية، ولكن راه باقا كنشرب الدواء ديالي، يعني راه ما قطعتوش، حيت ضروري خصني نشربه، حيت une fois نقطعو صافي غينزل عاوتاني نسبه الحديد غتنزل ليا بالذات، وغنولي عاوتاني سخفانه وحالتي حاله. المهم بالنسبة للدواء اللي وافقني انا شخصيا اللي هو فوليفير. فوليفير انا ما دار ليا كما سبق لي قلت لكم، ما دار ليا لا سخفه ما حتى حاجة زعما الحمد لله ولله الحمد. هاد فوليفير هو اللي قاد ليا نسبه الحديد في الجسم ديالي. بالنسبة لهاد الفوليفير البينا فيه 500 غرام، وبالنسبة le fer فيه 150 ملغ. donc بالنسبة للحديد فيه 150 والبينا فيه 500. ها هي كما كتشوفوا، ها هي 500 و150. donc بالنسبة لي انا هذا هو الدواء اللي وافقني. انا نوريكم هذه غير الباكيه. المهم كنشرب انا تقريبا باكية في الشهر. في الاول فاش يلاه بالنسبة لي انا في الاول فاش يلاه بديت كنشربو كنت كنشرب 3 في النهار، وحده في الصباح، وحده مع الغداء، وحده في الليل، دائما كنشربها. مني دازت واحد المدة ودرت تحليله، لقيت الحمد لله ان نسبه الحديد بدات كتقاد ليا في الذات، بديت كنشرب 2 في النهار، وحده في الصباح وحده في الليل. دابا البنات انا كنشرب غير وحده في النهار فقط اللي كنشرب. دابا غنشربها ان شاء الله نكملها هاد الشهر، وغنمشي عاوتاني ندير التحليله ديال فقر الدم. donc بالنسبة للبنات اللي كيعانيو من فقر الدم، نصيحة هو انكم يعني من بعد واحد شهرين، شهرين ونص، 3 شهور، سيروا ديروا التحليله ديالكم باش تشوفوا يعني هذا التحليله باش تشوفوا فقر الدم زعما فين وصل لكم. donc بالنسبة انا للدواء اللي وافقني، المهم قلت لكم البنات بالنسبة لهذا الدواء هو اللي وافقني، ها هو داير بحال هكا رائع بالنسبة لي انا. رائع رائع، ما لقيت حتى شي مشكل. donc صح دابا ان شاء الله كما قلت لكم غنكمل هاد جوج باكيات هادو صافي، هاد جوج الصمطات هادو كما كنقولوا صافي، وغنمشي ندير التحليله وان شاء الله اكيد غنشاركها معكم، لحقاش انا راه كنت يعني كما سبق لي وقلت لكم فيديوهات اللي قبل راه فقر الدم الحاد، يعني لدرجة انه كان كلشي خايف فقر الدم الحاد. ولكن الحمد لله كنحمد الله وكنشكره، والله القسم البنات الا زعما كنحمد الله ونشكره على الصحة، وعلى واخا كما قلت لكم ما رجعتش الصحة كما كانت، باقيين كنشربوا دوايات، هذا غير دواء من الدوايات اللي كنشرب، يعني غير شاركت معكم غير الدواء ديال فقر الدم. ولكن الحمد لله مادام واقفين وكنشوفوا بعويناتنا وكنهضروا وكناكلوا وكنشربوا وقادين نجمعوا دويرتنا وداكشي، فالحمد لله اللهم لك الحمد على هذه النعمة هذه. المهم بالنسبة للبنات كما سبق لي قلت لكم هذا هو الدواء اللي كنشرب ديال فقر الدم، وهذا هو الدواء اللي وافقني. بالنسبة للدويات الاخرين ما وافقونيش. المهم اللي كيشرب هاد فوليفير حتى هو يهبط les commentaires ويقولها لينا، يقول لنا راه وافقني فوليفير، وهكا نشاركوا مع بعضياتنا الوصفات والادوية اللي كتوافقنا، كتوافق الناس اللي عندهم فقر الدم. ونتمنى ان هذا la vidéo هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم تشاركوا معنا في القناة باش يوصلكم كل جديد. ومع السلامة، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.